طلع معالي الوزير قال والله انا مو مطلوب مني كل ما واحد بده يتعرف علي بالطريق صوره معي اقعد اساله على السيرة الذاتية تبعه. هروب غير موفق معالي الوزير، يعني تبرير غير موفق. كنا لقينا لك تخريجه ثانية. ما هو المشكلة انتم يعني الجوقه اللي حواليكم ما بتعرف تمرق لكم. يعني بيجي واحد بيقول لك شو ما بتعرفوا معالي الوزير، كان معك اخونا الرئيس جمال بالطريق شافنا صدفة، وصدفه جركم على المضافة، ايه، وفتوا على المضافة وقعدتوا تحت الارمه المكتوب عليها المرسومي، ايه، ولا حدا همس لكم قال لكم مين هو المرسومي؟ شو تاريخه يعني السياسي؟ انا مو مشان ما بعرفه للزلمه، بس مشان الراي العام شفتهم ممتعضين ومتضايقين، ما عم تتراعوا مشاعر المواطنين. ايه والله ما عرفنا، وان شاء الله كان المنسف طيب سيدنا. شفت الغرف بالرز، بس والله ما حلوة هلا يا معالي الوزير ضرب المناسف، ولا سيما لسه الناس عم تاكل من الحاويات وحالتها تعبانة، ما تحسن الوضع الاقتصادي بسوريا. يعني ما حلوة معالي الوزير. الجميد وما جميد والسمن والعربي وعباية فوق منها. ليش العباية عم تهدوه اياها؟ لانه اخوه للرئيس. طيب لو ما كان اخوه للرئيس تهدوه اياها؟ لا، لازم نتقرب من العائلة الحاكمة. المهم صرع الرأي العام، ضاجت العالم، شو هالدولة وشو هالنظام عم تحط الشبيحة معاها. بدكم تتعودوا حيواتي، بدكم تتعودوا. انتوا جماعة، انتوا وضعتوا نفسكم بهاي الخندق. كنا بشبيحة الأسد ومن طبجية الأسد.